يعني إذا لازم يعطوا جائزة بألمانيا لأفضل مرة نوعية نسوان، لازم يعطوا للمرة يلي بتقعد ببيتها كافي الناس خيرها شرها، للمرة يلي عن جد منعزلة عن الناس كلياتها وعن هالوساخة كلياتها اللي عم نشوفها بأوروبا، يلي قاعدة ما بتعاشر حدا ولا بتخالط حدا، منعزلة عزلا تاما، بتقعد ببيتها بتساير حالها وبتسلي حالها من المنزل، بولادها، بشغلها، بعملها، مع أهلها على التليفون فقط، لا بتطلع ولا بتفوت ولا بتلحق الترندات ولا بتلحق الموضات ولا بتقول هي حكت على هي وهي قامت على هي وهي ساوت على هي، ولا فلان فاتت ولا فلان طلعت. يعني أنا أقسم بالله العظيم بستغرب من هيك نسوان، إنه كيف أنتو ما عم صار عندكم تمثال كاتبين عليه التمثال المرأة المنعزلة، المرأة العالمية. جد بحكي يا جماعة، لك نحن وفي ألف نشاط بأوروبا تعملوا، فيك تخترعوا بإيدك، ومع هيك يا أخي ملل. لك هي المرأة شو دينا؟ شو هي من يعني كيف مكرسة حياتها كلها بس لعيلتها، مكرسة حياتها بس لأولادها، مكرسة حياتها لجوزها.